السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أحلى متتبعات، واش أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بخير على خير، أموركم لاباس، صحة صيامكم. اليوم جبت لكم واحد الفيديو يكون متنوع. الحاجة الأولى هي هادو التاكوس. هذا التاكوس صورته قبل رمضان، هذه الطاولة ماشي تاع رمضان، صورته قبل رمضان واحد السيمانة ولا 15 يوم. عاد اليوم كتاب باش إني نحطه وعجبني صراحة، وقلت علاش ما نشاركوش معكم. وراح نشارك معكم زوج تاع التحليات قدروا تعملهم في رمضان. الاولى تشبه التيراميسو والزوجه البنان تاع العسل. المهم يا البنات بلا ما نزيد نطول عليكم، نخليكم مع الفيديو. بسم الله على بركة الله. واش نحتاجو في الوصفة ديالنا؟ الحشوة اختياري، اما تعملوا الكفتة ولا تعملوها هكذا كما انا عملت شرائح تاع صدر الدجاج. وهنا الحيلة وهي القرعة، كما راكم تشوفوا راه عندي البصلة والقرعة مقطعة. القرعة نحولها الاشرة هكذا باش وليداتكم اذا ما يحبوهاش ما يعرفوهاش كما انا نعمل، يعني حيلة والقزبر ولي زيبيس اللي راح نشاركوهم مع بعضياتنا البعض، كما تفاوه، كما يعني فلفل اسود، سكجبير. وهذه تتبيلة اختياري خاصة بتاع الدجاج الشواء فوالا. المهم راح نبدو على بركة الله. اول حاجه يا البنات نكهو الدجاج ديالنا. عملت شويه تاع تفاوه يعني فلفل اسود، ونزيد هذا الايبيس تجبروا عند العطارين، ونزيد شويه تاع سكجبير، وبيان سور راح نضيف شويه تاع الملح، ونزيد الموتارد. انا نحبه بزاف مع الدجاج اذا راكم ملاحظين. ونزيدوا شويه تاع الشور دو كريم ولا ياغوت ناتور اللي يكون متوفر عندكم، لانه هو اللي يعطي صراحه بنه بزاف في الدجاج ديالكم. نخلطهم. من الاحسن هذا دائما، اي تتبيله تعملوها من الاحسن ليله كامله ولا على الاقل واحد ساعتين 6 سوايع، شحال ما ريحو يعطينا بنه على بنه. غطوا عليه وخلوه يريح حتى من بعد وقلوه. هنا كما شفتوا من بعد ديك القرعه نحيت لها القشره ديالها ما تبانش مع البصله اللي هما الاولى شويه مي جاو في نص تاع الطياب عاد باش رميت عليهم الدجاج كما راكم تشوفوا. وفوالا تحبوا تزيدوا عليه فخوماج هو سخون، فخوماج مغابي، ولا كما انا عملت واش عملت برك شويه تاع المايونيز والفخوماج نخليه حتى من بعد في الديكور نضيفوه من الفوق، يعني الاختيار يبقى لكم. وهذا هو التاكوس يا البنات، بنين بزاف بزاف، يجي مخدوم بالكورن يعني بالمايز. فوالا المايز مطحون، يجي بنين بزاف بزاف بزاف، يعني ما تحقروش بالعين. انا صراحه من زمان هكذا نشوفها في السطور جاهز، وكان يبان لي ماشي بنين مي صراحه ما شاء الله بنين بزاف ما ينشبعش منه. وخم حاجه تاع العجين، خم الفرينه ولا السميد. هنا عمرته كما راكم تشوفوا بديك الحشوه، زدت شويه تاع الفخوماج وزدت شويه تاع القزبر من الفوق. حشوه واحده اخرى تقدروا تعملوها الكفته، وتزيدوا من الفوق السلطه تاع الخس وطماطم، يعني طوماطيش هكذا مقطعه، وتزيدوا شويه هكذا القزبر من الفوق. يعني عندكم عده اختيارات. انا جربتها ما بالكروفات جات ما شاء الله. المهم سريعه التحضير مع رمضان ما تاخذش منكم الوقت، خلاص خلاص خلاص. وكثر من هذا الشيء يا البنات تجي بنينه. ودوك نمشيو للبنان تاع العسل. حنا في الغرب نسميوها البنان تاع العسل، ولاد واحد اخرين يسميوها الزلابيه. عندي كاس تاع الفرينه، عندي كاس تاع الماء، عندي هنايا السميد ناعم واحد 2 معالق، وعندي بيان سور فانيلا، وعندي الملح. وراح نضيف كذلك واحد 2 معالق كبار تاع العسل، ونضيف ماء الزهر، وراح نضيف ربع كاس تاع الزيت. فوالا ربع كاس تاع الزيت، دائما بنفس الكيله تاع الكاس اللي تعبروا بها. بسم الله على بركه الله. هنا نجيب الكاس تاع الماء ديالي كما راكم تشوفوا. الملح شويه ولا ما كلاه. نعمل هكذا 2 معالق كما قلت لكم القبل تاع العسل، انا عينيه وميزاني. فوالا ونحطهم على النار
ونبدا هكذا نخلط. لازم نخلطو شويه على نخلطو هذاك العسل ونخليوه هو راهي فوق النار، وحنا نمشيو تمتم نحضروا الفرينه ديالنا كما شفتوا، كاس تاع الفرينه، شويه تاع الملح، ونزيد هذا ربع كاس تاع الزيت ونخلطوا. من الاحسن تخلطوا بيديكم. نزيد بيان سور هذوك 2 معالق كبار تاع السميد الناعم، ونبدا نخلط. ومن الاحسن هكذا نبسس بيديا كما نعملوا الكسره، نبسس فوالا بدي الطريقه، نبسو مليح. ومن بعد يكون فوالا يكون ماشي يغلي الماء ديالنا. قبل ما يغلي راح نضيف له انا شويه ماء الزهر باش يعطيني ديك الريحه في الزلابيه ولا البنات تاع العسل ديالي. وعاده باش نضيف يعني طريقه سهله مهله يا البنات. ونبدا نخلط. اذا لاحظتوا ما ضفتش فانيلا لانه عملت ماء الزهر بلاصتها، يعني اختياري اما ماء الزهر ولا فانيلا. هنا واش نجيب يا البنات؟ من بعد ما كملت نجيب البيض. هنا عندي حبه بيض صغيره راح نضيف فقط النصف ديالها، وهنا غلبني من المفروض غير النصف، زاد اكثر من النصف، جاتني شويه خفيفه يعني خليتها نشفت لي شويه عاد باش قليتها في الزيت. يعني هذه المرحله مهمه عندكم، يعني تبعوا العبار برك، يعني تجيكم هذا الكاس تاع الفرينه تجيكم حبه تاع بيض من الحجم الصغير، النصف ديالها يعني ضيفي غير بالمعلقه صغيره وشوفي هكذا باش ما تجيكش جاريه وتغلبك. هنا كما راكم تشوفوا اختاريت شتو الراس يكون صغير، انا نحبها تجي رقيقه. بنات الزلابيه نحبوا يجي رقيق، كاين اللي يحبوا خشين، اللي يحبوا خشين يعمل الراس يكون خشين. نعملتها في هذاك البوش كما راكم تشوفوا. نبدا هكذا نضغط عليها، راها مازالت شويه سخونه. هنا الطريقه اختياري، اما تقليوها مباشره على الزيت تكون سخونه بمجرد انكم ترموا فيها تنقصوها، ولا كما انا نعمل نحطها هكذا معنا. غلبتني شويه لانه شتو البيض غلبني، يعني من المفروض نعمل غير النصف، زاد لي شويه على النصف، مي معليش عملتها هنا وخليتها تنشف شويه على حسب شحال تاخذ لكم الوقت اللي تنشف. تمتم ممكن ساعه ممكن اقل. ودوك نمشيو التحليه ديالنا. هي تشبه التيراميسو لكن ماشي تيراميسو لانه انا ما نضيفش فيها البيض، لانه ما نحبوش ناكلو خضر مع الكريمه. هذا ما كان. راه عندي هنا ليدي فينجرز، هذا البسكويت المعروف، وعندي هنايا هافي ويبين كريم. هذه هي اللي نستعملها، كاينه هذه والبلو للزوج هايلين. وراح نطلعها ماشي مع السكر، راح نطلعها مع الكراميل. وعندي هنا العصير البرتقال، هذاك الكراميل الساشي اللي يجي مع الفلون انا نحتفظ به ونستعمله في الكيكات ولا في الكريمه. هنا راح نشرب البسكوي ديالي ونعملو كطبقه اولى، ومن بعد نمشي نحضر الكريمه ديالي. الكريمه من بعد ما نطلعها نصف ساعه طلع، يعني نخفقها شويه، ومن بعد راح نضيف لها الكراميل. راح ما نعملهاش انا حلوه بزاف، راح نعمل ديك الحلاوه اللي تجي عاديه ما تحسوش بها. كما عارفين واحد يقلل شويه السكر، واكيد السكر يبقى قد يذوق. كان يحبها حلوه يكثر، واذا ما حبيتوش تعملوا الكراميل اعملوا اما الشوكولا ولا تعملوا السكر، يعني كريمه تبقى بيضه. المهم هنا راح نطلعها. الكراميل فاش تساعد في حاجه فيها مليحه في البنه والنكهه، والكريمه ديالكم تجي شويه ابطه راسها، لانه تعطيها، لانه شوفوا الكراميل كيفاش تجي، يعني مع اللي تكون كريمه بارده راح تتمسك، يعني تجي هايله صراحه. المهم من بعد ما نطلع الكريمه ديالي كامل تكون جاهزه معنا ان شاء الله، وشوفوا كيفاش تجي متماسكه. نبدا نحط في الطبقات ديالي. الطبقه الاولى تاع البسكوي، والطبقه الثانيه اكيد راح تكون تاع الكريمه، والطبقه الثالثه عفوا راح نضيف البنان كاختياري، يعني ماشي ضروري تعملوها، انا نحبه صراحه. نعمل الطبقه الثالثه تاع البنان ولا اي نوع تاع الفاكهه هكذا باش التحليه ديالنا تكون منكهه، فيها النكهه تاع الكراميل، فيها النكهه تاع البرتقال، وفيها النكهه تاع البنان. ومن بعد نكمل بنفس الطبقات ونرش عليها من الفوق شويه تاع غبره الشوكولا وندخلها للثلاجه. هي من الاحسن يا البنات تخدموها ليله من قبل، يعني خلوها تريح غايه الغايه. علاش؟ باش داك البسكوي من يريح ويتشرب تحسوا باللي عملتوه بالجينواز. لكن اذا كليتوها بعد ساعتين 3 تكون بنينه، لكن ماشي كما اللي ريحت بزاف، يعني عن تجربتي الخاصه.
نريح شويه ليتو المراحل مشاو لي تاع التحسن، ما عرفتش وين راحوا لي البنات. عيد نحوس عليهم في البورطاب، بوتيتر كنت حاسبه راسي نصور وانا ما كنتش نصور. المهم ليتو في الزيت ومن بعد شربته في العسل، خليته تشرب غيطه يعطيوه وقتها في العسل هكذا باش يتشرب لكم الداخل. والتحليه ديالنا الاولى هذه هي البناتكم راكم تشوفوا تجي ما شاء الله بنينه بنينه بنينه. كنت عملت الفلون بيان سور و فوالا شوفوا البنات ديالنا كيفاش يجي البنات، يجي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله كمه تاع السوق ولا احسن. انا صراحه نحسو احسن تاع السوق يعني مانيش نشكر في راسي، مين نحبوا احسن تاع السوق. يجي يقرمش، تجي ديك الطبقه الشكل يعني من برا يجي يقرمش عاسي هكذا كما تاع السوق مقرمش، ومن الداخل يجي طري. راح نحل لكم وتشوفوا من الداخل كيفاش يجي القوام ديالو. انا نحبوه هكذا يا البنات، لكن اذا حبيتوه غليظ بيان سور عملوه غليظ. شوفوا يا البنات كيفاش يجي مشرب ومعسل ما شاء الله. جربوا هذه الوصفه وتبعوا الطريقه يعني كامل الخطوات، وان شاء الله راح ما تندموش عليه، راح يعجبكم ويعجب وليداتكم باذن الله. وهنا حبيباتي نكون وصلت الى نهايه الفيديو، نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم. اذا عجبكم ما تنساوش في العاده دعمونا باللايكات ديالكم، ومع اليوم نقول لكم غير السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، والقاكم في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.